باهي دونك حلينا توا النيوك. شنو باش نجيب النود جراف باش نحطو الفوق هنايا، والبروبريتي باش نجيبهم هنايا. اوكي، خاطر اسهل الخدمة. فوالا. اوكي دونك نمشيو نقدو ريد. هو ديجا انا مشيت في وين عملت روندو نتاعي. اوكي دونك باش نبدا باش ناخذ لي ديفيرون كالك، باش ناخذ ساعه نتاع الكاركتر. ندخل هنايا ناخذ هذيا اللي هي، استنى نرجع بالتوالي. سبيكر جا نبداو باللي حقني ناخذه من الاول، هذايا ديفيوز كولر ماتيريال كولر. دونك كاركتر فوالا ديفيوز ماتيريال كولر، وناخذ هذايا فوالا نقول له اوبن. دونك هذا باش تحط هنايا. داكور من بعد نمشيو هنايا نعملو ريد مرة أخرى، و هذوما بون l'ordre ماهوش important. il vaut mieux garder toujours le même ordre. إجا نبداو par exemple بالindirect. فوالا دونك نقولو له open، نحطوه هنا ونعملو M على الميرج ونحطوه هنايا. اوكي وهذا تكون بلاس، وهذا نجمو نبدلولو اسمو هنا يكون indirect ونحطو كاركتر. اوكي نسميوهم، وهذايا نسميوه diffuse no diffuse material color. فوالا باش نعرفو كل حاجة شنو تعمل. ونعملو ريد مرة أخرى ونمشيو باغ اكزومبل كيما قلت لكم l'ordre n'est pas important، mais نحب انا جو garde le même un ordre bien précis في مخي. دونك reflected color نبداو بهذايا، نجيبوه هكاك هنايا ميرج فوالا ونحطو بلاس. اوكي وزاد كيف كيف هذا نحطو ريفلكتد كاركتر. فوالا نعمل كما اخر اريد نخرج منها و سبيكولر نو شادو. فوالا نزيدو هكا ام و ام نجيبوه منها ونعملو بلاس. اوكي هذا سبيك كاركتر. نزيدو شادو توا ام ونعملو بلاس و زاد نحطو شادو كاركتر. فوالا شنو الاخر اللي قاعد ريد. فوالا مازال تو باش ناخدو الديفيوز نتاع الباك جراوند، خاطر تو هذا تو البيرسوناج نتاعنا الديفيوز نتاع الباك جراوند. دونك هذا باك جراوند ديفيوز كولر ناخدوه. فوالا دونك جبنا تو تاع الباك جراوند في الديفيوز هذايا. الديفيوز نتاع الباك جراوند توا اون فا فير لا ميم شوز. نكليكيو على هذايا، معناها نسيليكسيونيوها مرة برك وننزلو على دو اللي في الكلافي، اللي في الكلافي نتاعنا شيفر دو توش دو. فوالا باش نحطو انبوت ثاني. اوكي و on va le rajouter au بدو لي باس نتاعو. دونك ريد
نخرجوا منها هكا ونمشيو باغ اكزومبل كيف نمشيو الانديريكت باك جراوند يعني هذا. دونك نقولوا له اوبن. دونك فوالا امبورتينا تو الانديريكت نتاع الباك جراوند وحطينا له ميرج بلاس وهكا بدلنا له اسمه اندي باك سميتو. اوكي دونك اون فا فير لا ميم سوغارديو خاطر كراشة برشا عندي تو. دونك نعملو ريد واحد اخر ريد و نمشيو ريفلكتد ماتيريال باك جراوند زادا كيف هذايا اوبن. نعملو ميرج و بلاس وهذايا نبدلولها ريف باك فوالا و انكور ريد نجمو ناخدو الشادو فوالا. دونك ميرج وهذا نردوها بلاس وهذا الشادو. اوكي و شنو اخر اللي قاعد باهي. وهنايا تو سكون فير بعد ما قاعدين هذوما توا من لي دو كوتي. دونك هذايا عندنا نتاع البيرسوناج وهذايا نتاع الباك جراوند. باهي نتاع البيرسوناج نسينا باش نحطوا له المات نتاعو معناها باش نبدا خاطر توا اجا نرجعوا نكليكي على هذايا بار الفيور تاعي وننزع على الان. دونك يجينا هذايا كان نختار توا كليكي على الجي بي ونقول له يوريني الالفا يطلع ما فما شيء. دونك نقصوا الالفا واحنا حاجنا بالالفا نتاعو بشكل نكريستيوه على الباك جراوند. دونك هذه ما نساوش كي نحطوها الفا نرجعوها ار جي بي هكا جوست باش شفنا كان فما الفا ولا. دونك بور سولا باش نعمل هكا ريد نقولوا له ريد هكا ونلوج كاركتر معناتها هو هذايا وهذايا هو الالفا نتاعنا ريتو هكا نقولوا اوبن. هاهو نجم حتى ندوبل كليكي عليه ونبدل له اسمه نخليش ريدي ريد 4 نردوه كاركت مات ك بار اكزومبل. اوكي ونعملوا توا باش ندخلوا الانفورماسيون نتاع الالفا في هذوما نكليكيو على هذايا مرة برك وننزلوا على الكا كوبي نود ولا نجيو هنايا نختاروا هذايا هكا كا كوبي نود. اوكي دونك نكليكيو عليه ونقولوا كا دونك فوالا سي بون ونعملوا هكا. اوكي وهذايا ردوها شنو نبدلوا هذايا معناها ندوبل كليكي على هذايا باش تخرج لي الريجلاج نتاعها هوني ونحطوا ار جي بي ريد هي ار جي بي الفا. دونك كي نعاودوا نكليكيو هنا على جي بي نحطوا الفا هاكا ريتا ولات عندنا الانفورماسيون تاع الالفا. اوكي دون بار وهنا نسينا باش نحطوا الريفليكسيون. بون استعملنا الريفليكسيون هذيا ماتيريال كولر ابارامون ما عطاتش لانفورماسيون نيسيسير ما فيهاش الريفلي نتاع هذوما هنايا. دونك سكون فا فير اون فا باش نجيبو نعملو ريد ونخرجوا منها ونكليكيو على باك جراوند ريفليكسيون هاي نكليكيو على هذايا هاي فوالا حاجنا بالانفورماسيون هذه خير نقولوا له اوبن. دونك شنو باش نعمل باش نعاودوا هذه بهذايا دونك نحي هذايا منها ونجيبها هذايا هكا وهذا نخليه على جهه تو بور لانستون. اوكي تراه اجا توا اون فا ميكسي البيرسوناج مع الباك جراوند. دونك نكليكيو على هذه ونعملوا ونحيو هذايا الفلاشة دي نحيوها. دونك نكليكيو على هذايا اخر واحد هذا ونعملوا ام ميرج. ريت هنايا سي ان بو كومبليكي مثلا كونترول زد كليكي بون اجا نكليكيو اير هنا عندي سيليكسيون نكليكيو على الام فوالا. اوكي تبدا وحدها هكا تفلوتي والا نحلوها في هذايا الا والبي نجيبوها منها هكا ونعملوا هكا. اوكي
نجمو نكليكيو على الفيور وننزلو على دو خاطر احنا تو في الدو، ولا نحيو هذايا ونحلو فيها الان. اوكي به. دونك توا هاكا عندنا البيرسوناج انكريستي على الباك جراوند. دونك عندنا هذايا شنو باش نعمل خاطر توا هي ليماج اللي سور اكسبوزي ياسر ساتوري. دونك ما عندنا احنا هذوما توا دونك يفو با اوبليي باش نحطو هذايا الكوبي نود، وهذا يكون الا وهذا البي تاعو هاكا. تو هيجا نقربو ريتو هذايا الا وهذا البي. اوكي هذايا باش ندخلو فيه لانفورماسيون تاع الالفا، وهذايا الاوفر هذايا نسينا باش نبدلوها توا. الاوفر ردوها مات. اوكي دونك سي بون دونك سي امبورطون لازم نبدلوها. وتوا كليكيو على هذايا ونجيو ننزلو هنايا ونحطو اكسبوجر في الاخر هكا، ونطيحوا فيها حتى لين نخلطوا الريزلتا اللي احنا. تنجم تختار اللي تحب، تنجم تظلمها برشا، تنجم فهمت. هذه الحاجه باهي كي تخدم اون 32 بيت، معناها عندك ست بوسيبيليتي من غير ما تو التر لي كولور. دونك تختار اللون اللي تحب، التوناليتي اللي تحب عليها، فهمت. نجم باغ اكزومبل فيولي عندنا الباك جراوند وحده وال والبيرسوناج وحده، تنجم الاكسبوجر هذا تعملها كنترول اكس، سيليكسيونيها كنترول اكس، وتحط هنا تكليكي على هذايا وتقول له كنترول في. دونك تجيك اكسبوجر هوني هكا ولا، وتجي هنا زاد معناها قبل ما الميرج هذه معناها تكليكي على هذايا اخر واحده اللي تابعه الباك جراوند هذايا، وتعمل زاد تسيليكسيونيها وتعمل كنترول في. هكا كل واحد عنده الاكسبوجر نتاعو، وهكاك تو بو معناها كنترولي اللي تحب، معناها البيرسوناج وحده ريدا، وال والباك جراوند دوبل كليكي على هذايا والباك جراوند وحده. فوالا فهمت. هي سي ان افونتاج. اوكي ان ديزافونتاج فوالا، يعني نجم نخليهم كل واحد وحده خير هكاك، تتحكم في الكولوريمتري اللي تحب عليها. اوكي دونك نشوفوا احنا الانيماسيون تاعنا. فوالا دونك نجي نعملوا بلاي. دونك فوالا دونك هذايا هاكا ريت راهو رفلي، ما راهو شيء هنا كيما عملنا، معناها يا با دو رفلي هوني. سي ابوبخي معناها سكو هما عملوا في معناها في الانيماسيون اللي انت وريتها لي. فوالا باهي. تو شنو الحاجه الوحيده اللي قاعده تبريكش انت هذيك اللي تحب عليها، باغ اكزومبل كي يخرج هذايا نعملوا كيما ماسك باش نزيدو نكروبيو السين تاعنا، اما هذا يخرج منها السين، يخرج من الريكتانجل نتاع الماسك هذايا. اوكي دونك سي سكون فا ايسي تفير توا. دونك هذايا هاكا ديجا خلطنا لهوني ليتاب هذي، معناها تو سكي روندو كولور توناليتي وفون ابيض وكل حكيت لكم روفلي ذاك الكل والجلوسينس شنو كله عملناه. عاد كانك البارتي الاخرى اللي باش نعملو نحطوهم في ريكتانجل صغير هكا، وهذا يخرج منه ريكتانجل. اوكي هنا نجمو نزيدو ننظمو اكثر الخدمه، مخدماش ياسر استيتيك كما تقول، معناها نزيدو نريقلوهم طرف هذا نهبطوها هكاك نبعدوها طرف باش نفهمو معناها كيفاش قاعده تصير الكونيكسيون. فوالا ننظموهم طرف خير شويه، هذه نقربوها اكثر لهدايا ونخليوها هكاكا هكا. هذه توا سي لا بارتي، هذه كلها سي لا بارتي نتاع البيرسوناج هذايا، وهذايا سي لا بارتي نتاع الباك جراوند. نجم بدهم تزيدهم دي فلتر نتاع كولور، نتاع كولور معناها نجم منها باغ نجي الانديريكت هذايا ولا حتى لهذي، باغ نقولوا احنا لهذايا ونزع على سي بور دير كولور كوريكشن هكا كولور كوريكت، فهمت. نزع سي ولا تلقاها كيلكو بار، هاي كولور كوريكت هاي سي. اوكي دونك كليك عليها ودوبل كليك عليها بشكل يظهر البارامتراج نتاعها، وتبدا كيف كيف هاكا تزيدها اون توناليتي نتاع الزرقيه ولا حاجه هكا، معناها فو بوفي سنة هنايا تجي الميتون باغ اكزومبل هاكا اللي تحكم في التوناليتي. تنجم هذايا الكولور كوريكت تحطو لهذا، تنجم تعمل معناها كل باس تعمل لها الريجلاج تاع الكولور نتاعها. اوكي راح يجي نريجلوها، انا خدتها عملت نابورت كوا نحطوه كلي هكا باغ اكزومبل شويه. فوالا باهي.